بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قال: لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. يخبر سبحانه وتعالى أن يوسف عليه السلام في هذا المقام العظيم، المقام الذي جاءه فيه إخوته في آخر المطاف مستسلمين يائسين، يبذلون ما عندهم من بضاعة مزجاة ويطلبون منه أن يتصدق عليهم. وذكرهم عند ذلك أفصح لهم عن نفسه وأنه قال أنا يوسف، لما قالوا إنك لأنت يوسف. أولا ذكرهم يعني ما فعلوه، قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا إنك لأنت يوسف، قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فقالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. فقال لا تثريب عليكم اليوم. قمة الكرم، قمة الإحسان، مقابلة إساءة إخوانه، هذه الإساءة الطويلة بهذا الإحسان وعدم يعني إفساد حتى هذا مقام هذا اللقاء الذي يلتقوا فيه به ويعرف بعضهم بعضا بأن يذكرهم بما كان من شأنهم ويلومهم وأنهم فعلوا هذا يعني حقدا وحسدا. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. تنازل عن كل حقوقه ودعا الله تبارك وتعالى أن يغفر لهم. يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. ثم قال لهم اذهبوا بقميصي هذا، قميص ملبوس، قال لهم فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. طبعا هو نبي وقد علمه الله تبارك وتعالى أن يعني مثل هذا القميص إذا وفيه رائحة من رائحة يوسف عليه السلام، إذا علم يعني أبوه أنها بالفعل هذا قميص يوسف وهذه رائحته التي لم يعني تفارق عقله أبدا، فإنه سيعود إليه بصره معجزة من الله تبارك وتعالى، وأن يرد الله تبارك وتعالى إليه البصر هذا بعد أن يجد أن يوسف بالفعل حقيقة واقعة وأنه موجود. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا، يرتد بصيرا ويأتي إلي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ارتحلوا بكل أهلكم وتعالوا، اتركوا بقى، هاجروا من يعني بادية الشام وتعالوا إلى أرض مصر. قال جل وعلا: ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. لما فصلت العير يعني عن أرض مصر ودخلت في يعني أرض الشام، ولسه المسافة بعيدة جدا ما بين يعني العير القافلة وبين أن يصلوا إلى منازل يعقوب عليه السلام. قال يوسف لمن حوله إني لأجد ريح يوسف. قال لهم أنا أشم رائحة يوسف لولا أن تفندون، يعني أن تنسبوني إلى الفند، والفند اللي هو ضياع العقل.
يعني ضياع العقل والخرف، إني يعني قد خرفت وقد كبر سني ولا أديت. وشم يعقوب عليه السلام لرائحة ابنه التي ما زالت عنده، ما نسيها، وأن يشمها وهي على هذا البعد من القميص المرسل من يوسف عليه السلام، وهذا قد يكون من يعني مئات الكيلومترات. هذا طبعا يعني أمر إلهي، الله تبارك وتعالى جعله يعني يحس هذا الإحساس، وهو أمر فوق الأسباب. وهذا يكون لنبي، وكذلك قد يكون لبعض يعني أولياء الله تبارك وتعالى، كما الشأن في أنس بن النضر رضي الله تعالى عنه، فإنه قال لسعد بن أبي سعد بن معاذ، قال له: الجنة يا سعد ورب الكعبة إني لأجد ريحها من دون أحد. قال له: أنا أشم رائحة الجنة وكأنها هنا في يعني دون أحد. وهم كانوا في هذه الموقعة على يعني في موقعة أحد والحرب قائمة. قال له: إني لأجد ريحها من دون أحد. فهذا الشم من وراء الأسباب على هذا النحو، وكذلك يعني الرؤية من وراء الأسباب. فهذا قد يكون طبعا للنبي، كما حدث النبي بهذا بآلاف هذه الأمور التي يعني رآها. فقد رأى مصرع أصحابه صلى الله عليه وسلم، مصرع زيد بن حارثة وجعفر بن أبي طالب وعبد الله بن رواحة، الأمراء الثلاثة الذين أمرهم النبي في غزوة مؤتة. فقال النبي وهو ينظر كأنه ينظر إليهم، قال: أخذ الراية زيد فأصيب، وأخذها جعفر فأصيب. وكان النبي ينظر إلى المعركة من أمامه، والنبي في المدينة صلوات الله وسلامه عليه، ومؤتة في أرض الشام أكثر من 1000 كيلومتر في بين هذا وهذا، والنبي ينظر ويخبرهم صلوات الله وسلم. ثم قال: أخذها ابن رواحة، وقال: فأصيب. وتدمع عيناه صلى الله عليه وسلم، فيحدثهم بأمر بعيد وفي نفس الوقت. ثم أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنه أخذها يعني الراية. بعد ذلك خالد بن الوليد رضي الله تعالى عنه، ففتح له. وهذا كثير من إخبار النبي بأمور تقع عن بعد ويخبر عنها بيد، وكذلك بسمع، يسمع عن بعد. هذا بالنسبة للأنبياء، الله تبارك وتعالى يعني لا شك أنه يطلعهم من غيبه على ما يشاء سبحانه وتعالى. فيعقوب نبي من أنبياء الله تبارك وتعالى، وقد شم يعني رائحة ابنه يوسف التي يذكرها جيدا ويعلمها، وقال لمن حوله: إني لا أجد ريح يوسف لولا أن تفندون ولكنكم ستنسبوني إلى كبر السن والخرف. وذلك أنه متيقنون أن يوسف قد خلاص انتهى أمره، وأنه قد أكله الذئب وانتهى، أو أنه خلاص قد غيب تغيبا بعيدا ولا مجال لعودته مرة ثانية. قال لهم: إني لا أجد ريح يوسف لولا أن تفندون. وبالفعل نسبوه بعد ذلك إلى الفند، قالوا: تالله إنك لفي ضلالك القديم. قالوا أي من حوله: تالله يعني والله إنك لفي ضلالك القديم، يعني عن حقيقة يوسف. ضلالك هنا مش الضلال عن الدين، وإنما الضلال عن حقيقة يوسف، وظنك أنه دائما تذكر أنه سيعود وسيعود وأنه وقالوا: أنت ما زلت في يعني هذا الأمر الذي تكرره كثيرا وتذكره عن يوسف. قالوا: تالله مقسمين بالله، يعني متأكدين إنه لفي ضلاله القديم عليه السلام. وحاشا، وإنما هذا ثقته بالله تبارك وتعالى ليتقين، وهو نبي من أنبياء الله تبارك وتعالى، واثق من موعود الله جل وعلا. قال جل وعلا: فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه. فلما هنا فللتعقيب على طول. أن جاء البشير، البشير هو الذي يأتي بالبشارة، والبشارة هي الخبر بما يسر. وغالبا ما يكون البشير يعني يقدم قبل يعني القافلة، ما ينتظر أن
يعني يسير بسير القافلة، وإنما لأنه جاي بهذه البشرى العظيمة فيسبقهم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه. ألقى يعني القميص على وجه أبيه، ليكون هذا أول دلالة مادية، دلالة موجودة على أن يعني يوسف حي. قال جل وعلا فارتد بصيرا، يعني كانت العينان مغمضتان ففتحهما فانفتح يعني للبصر على طول. ارتد من العمى الذي كان إلى البصر مرة واحدة بمجرد وضع قميص يعني يوسف على عينيه. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا، وهذه طبعا خارقة للأمر المعتاد، وذلك أن الذي يصيبه العمى يعني من كثرة الحزن والكبر ويغطي وجهه على هذا النحو لا يعود إلى البصر، وخاصة بهذه السرعة وبالأمر الفجائي هذا بدون إزالة للماء الذي يكون قد غطى هذا البصر من ماء أزرق أو ماء أبيض أو غير ذلك، أو محو قرنية العين أو ذهاب لشبكيته. لا، إنما ما هي ديت، إنما بمجرد، وهذا غير يعني بغير الأسباب المعتادة مثلا لمعالجة البصر، وإنما بمجرد وضع القميص أعاد الله تبارك وتعالى إليه بصره. أمر خارق للعادة يفعله الله تبارك وتعالى ويصنعه يعني لأنبيائه وأوليائه سبحانه وتعالى. فلما جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال أي لمن حوله ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. ذكرهم بأن ثقته الكاملة وبقاه على موعود عهده، على موعود الله تبارك وتعالى في أن يوسف سيعود إليه، وأنه سيلقاه يوما ما، أنه كان على يقين من هذا وأنه سيكون. قال لم أقل لكم إني أعلم من الله فضله وبره وإحسانه ورحمته ما لا تعلمون أنتم، ما لا تعلمونه أنتم، فأنتم تظنون أن يعني الأمر انتهى وأن هذا لا يمكن أن يعود، لكن أنا واثق من رحمة الله تبارك وتعالى وموعوده، وأعلم من الله ما لا تعلمون من فضله وبره وإحسانه سبحانه وتعالى ورحمته، وأنه ما شاء كان، وأن يوسف الذي رأى هذه الرؤيا لا بد أن يحقق الله تبارك وتعالى. قالوا أي أبناؤه الذين فعلوا هذا الصنيع الطويل قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. طلبوا منه أولا أن يعني يستشفع لهم عند الله تبارك وتعالى بأن يطلب الله المغفرة لذنوبهم التي يعني أذنبوه، وقالوا إنا كنا خاطئين، اعترفوا بخطيئتهم يعني متعمدين لما يعني كان منا وصدر منا. فقال لهم يعقوب عليه السلام قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. العجب أن يعقوب عليه السلام لم يجيبهم إلى الاستغفار في التو واللحظة، وإنما أرجع الأمر قال سوف، وسوف لفعل الأمر بعد مدة. سأستغفر الآن مباشرة، ولكن سوف أفعل هذا الأمر، فإنما هو لأن هذا الأمر ليس متعجلا فيه يعني يبطئه ويؤخره، فللتأخير، فهذه مواعدة مع تأخير الأمر. قال سوف أستغفر لكم ربي أطلب لكم مغفرة ربي إنه هو الغفور الرحيم. قيل إن إرجاعه يعني للاستغفار على هذا النحو إلى ما بعد أنه أراد أن يتحين فرصة ساعة من ساعات الإجابة. قالوا أراد أخر هذا إلى السحر، لأنه الوقت الذي يمكن أن يعني اللي هو الأوقات الفاضلة التي يستجيب الله تبارك وتعالى فيها الدعاء. وهذا الحقيقة لا دليل عليه، وإنما قاله من قاله ربما باجتهاده.
ورأيي في هذا يعني لما كان التأخير؟ لما قال الله تبارك وتعالى عن يعقوب أنه قال سوف أستغفر لكم ربي، ما قال سأستغفر لكم ربي أو قال يغفر الله لكم؟ يعني لم يرجئ هذا إلى الوقت القريب، ولم يرجئه ولم يفعله نفسه في التو اللحظة مثل ما فعل يوسف، فإنه قال يغفر الله لكم الآن، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين، فدعا لهم بالمغفرة في وقته. وأما يعقوب عليه السلام فإنما أرجأ هذا الأمر وسوفه بعيدا، قال سوف أستغفر لكم ربي. فقيل لينتظر يعني وقت السحر، وقيل إن هذا كان منها هذا وقت حزن، يعني أنه ما زال حزينا ومتأثرا يعني بما فعله أبناؤه، ولذلك لم يتعجل في طلب المغفرة لهم. وهذا فيه نوع كذلك من يعني بيان أنهم فعلوا أمر عظيم. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم، فوعدهم بهذا، ولكنه أرجع هذا الأمر وسوفه إلى أمر بعيد. إنه الرب سبحانه وتعالى هو الغفور الرحيم. قال جل وعلا فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. طبعا هنا نقلة على طول مباشرة من هذا المشهد العظيم من مجيء البشير، إلقاء قميص يوسف على وجهه، اعتذار الإخوة في هذا اللقاء لأبيهم، ثم بعد ذلك على طول ينقلنا يعني المشهد بعد ذلك إلى دخولهم أرض مصر. في هنا طبعا في القصة طبعا حلقات تطوى لأنها معلومة، اللي هو طبعا منادى يعني أن ينادي بعضهم بعضا يعني الله بالتجهز والرحيل وجمع المتاع وجمع يعني أخذ النساء والأولاد ومفارقة يعني المكان والذهاب في الطريق إلى أن دخلوا أرض مصر، لأن هذا كله هذا يعني إنما هي في تفصيل أو تفصيلات معلومة من السياق لا تحتاج إلى ذكر، ولأنه ليس في ذكرها يعني فائدة ما، فهي من باب تحصيل الحاصل. لذلك تطويها يعني طوي القصة يطويها ويدخل إلى يعني الأحداث التي هي موضوع الشاهد والعبرة، وهي كذلك مترابطة، ليس هناك خلل في ترك هذه التفصيلات التي لا حاجة إلى ذكرها. قال جل وعلا فلما دخلوا على يوسف أي جميعهم الأب والأم والإخوة آوى إليه أبويه. أول ما فعله يوسف عليه السلام أنه آوى إليه أبويه، يعني ما يصنع يعني الابن البار بأبويه أن يؤويهما إليه، بمعنى أنه ضمهما وأخذهما وأحبهما، وحصل هذا لقاء عظيم بعد هذا الفراق الطويل. آوى إليه أبويه يعني أمه وأباه، وقال لهم ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ادخلوا مصر أي لتسكنوها وتقيموا فيها إن شاء الله، علق الأمر بمشيئة الرب جل وعلا، آمنين يعني لا خوف عليكم إن شاء الله من أحد فيها، وإنما يعني تعيشون فيها في سلام وأمن. ورفع أبويه على العرش، كان قد أعد لهم بعد ذلك سرير عظيم يعني يجلسون عليه ومتكأ عظيم، فرفع أبويه على العرش، قال يا أبي هذا يعني هذا كرسيك وهذا بيت، وهذه يا أمي هذه كرسيك وهذا سريرك، كأنهم يعني ملوك، رفعهم على عرش صنعه لهم. ليس المقصود هنا عرش مصر الذي عليه الملك، وإنما يعني على العرش هذا يعني الذي هيأه يوسف لهم وأجلسهم فيه. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. لما كان هذا التكريم الذي قام به يوسف عليه السلام لأبيه ولأمه ولإخوانه الذين قابلهم بهذا الإحسان برغم إساءتهم، طبعا شهد الجميع بفضله وإحسانه وبره، وأن الله تبارك وتعالى قد يعني رتب له سبحانه وتعالى هذه المنازل العظيمة
ودرجه هذه المدارج العظيمة من محنة إلى محنة إلى محنة إلى محنة، ليظهر يعني نقاوة يعني عنصره وطيب أخلاقه وفضله هنا على الجميع، فضله حتى على أبويه بأن كرمهم هذا التكريم وأتى بهم هذا الأمر ويخرجهم من يعني حال الشظف وشدة العيش الذي هو فيه إلى يعني سعة العيش، وأن يكونوا بهذه المنزلة وبهذه التكريم، ثم يعني كرمه كذلك لإخوانه. ورفع أبويه على العرش، قال جل وعلا وخروا له سجدا. والخر هو النزول يعني بشدة، ما كأنه يعني سجدوا له بإرادة، وإنما جاء الأمر كأنه نوع من الفعل التلقائي الذي يقع من الإنسان رغما عنه، فالكل سقط على وجهه سجودا للإخوة، سجودا لأخيهم، والأب والأم سجودا لابنهم الذي فضله الله تبارك وتعالى وميزه بهذه الميزة. والسجود تعظيم للبشر كان مباحا يعني ومشروعا في شريعتهم، أن يعظم الإنسان بشرا، طبعا بهذا التعظيم، بأن يصل في التعظيم مش فقط في القيام أو الركوع بل كذلك في السجود، كان هذا في شريعتهم، ولا ينافي هذا يعني شركا بالله تبارك وتعالى، وإنما تعظيم لهذا المخلوق الذي عظمه الله تبارك وتعالى. وهذا عظم الله تبارك وتعالى يوسف لدينه وعلمه وتقواه والنبوة وما أعطاه الله تبارك وتعالى يعني من العلوم، ومنها تأويل الأحاديث. فكل هذا فالفضل فسجودهم هنا لما فضل الله تبارك وتعالى به يوسف، وليس السجود شرك عبادة له من دون الله، وإنما سجود تعظيم لهذا الفضل. وكان هذا مشروعا عندهم، ولو كان مشروعا في شريعتنا لعظمنا رسولنا صلى الله عليه وسلم هذا التعظيم، كما أراد معاذ بن جبل عندما رجع من الشام، كان في سفر إلى الشام، ثم رأى أن النصارى يعظمون قساوستهم على هذا النحو فيسجدون لهم، هذا في شريعتهم، فقال في نفسه رسولنا أحق بذلك، أحق بأن يسجد له. فلما جاء ورأى النبي صلى الله عليه وسلم سجد له، فقال له النبي ما هي معاذ؟ فقال يا رسول الله، لما قام من سجدته قال يا رسول الله رأيت النصارى هناك يعظمون بطارقتهم وقساوستهم يعني بالسجود، فرأيت أنك أولى بهذا. فقال له النبي لو كنت آمرا أحدا أن أسجد لأحد من دون الله لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها لما له عليه من الفضل. قالوا يعني لا سجود إلا لله. فلو كان الأمر مشروعا في شريعتنا لكان أولى من يسجد له لا شك هو نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، ولكن جاءت شريعتنا بالنهي عن السجود لغير الله، فلا سجود ولا ركوع ولا قيام تعظيم إلا لله سبحانه وتعالى. وهذا من كمال يعني الشريعة يعني الإسلامية التي أنزلها الله تبارك وتعالى على خاتم رسوله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بالنسبة لما صنعه يعقوب وزوجه وإخوة يوسف أبناء يعقوب لسجودهم ليوسف، فإن هذا كان سائغا في شريعتهم. قال جل وعلا وخروا له سجدا، وقال أي بعد أن تحقق قال يا أبتي هذا تأويل رؤياي من قبل، هذا الذي كان من سجود الأب وسجود الأم وسجود هذه الإخوة، وقال هذا بس فقط إشارة إليها أنه معلوم، هذا تأويل رؤياي من قبل التي رأيتها عندما كنت غلاما صغيرا وقصصتها عليك هناك وقلت لي لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيد لك كيدا إن الشيطان الإنسان عدو مبين. هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا، قد جعل الله تبارك وتعالى هذه الرؤيا حقا بأن وقعت في واقع الأمر. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن، هنا ذكر فضل الله تبارك وتعالى على يوسف، قال قد أحسن بي يعني أحسن الله تبارك وتعالى بي إذ أخرجني من السجن،
فقد ألقيت في السجن، وكان الأمر بغير تهمة، ولم يكن هناك ثم أحد يعني من أهلي حولي أو ممن يطالب بحقي، وإنما جاء خروج من السجن بفضل من الله تبارك وتعالى وبسبب من عنده. وقد كان هذا كما جاء في القصة بالرؤيا التي رآها الملك، ثم اضطرار الناس واحتياجهم إلى يعني تفسير يوسف، ثم بما فسرها به يوسف بما أظهر من علمه وفضله ومكانته، فكان أن أخرجه الله تبارك وتعالى من السجن بهذه الوسيلة العظيمة. إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو. يا سلام، ما أكمل يعني هذا النبي الكريم يوسف عليه السلام. قال هنا وجاء بكم من البدو، فنسب الأمر والفضل إلى الله تبارك وتعالى، وأنه هو الذي جاء بهم، علما أن يوسف هو الذي بذل هذا السبب، وهو الذي أمر يعني إخوته بأن يأتوا بأبيهم. قال اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ما ذكر أن هذا الأمر له، وإنما ذكر الفضل كله في كل ما صار لله سبحانه وتعالى. قال وجاء بكم أي الرب سبحانه وتعالى من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. وهذا كذلك من قمة الأخلاق. هنا في هذا المشهد، مشهد جمع هذه الأسرة واجتماعها على فضل يوسف عليه السلام، و يعني لم شمل الجميع، وكأنهم يأتوا إلى مكان فيه تمكين وفيه أمن وفيه سعة وفيه دنيا تحت أيديهم. مقام عظيم، مقام عظيم فيه تحققت فيه واجتمع فيه كل هذا الخير، ما يعني أفسده يوسف بأن يعني يدخل على إخوانه شيء من يعني الحزن أو الإساءة أو التذكير بما يعني بأمر كان منهم، بل يقول من بعد أن نزغ، يعني إن الله تبارك وتعالى قد أحسن لنا هذا الإحسان من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. فيبين أنه من فضل الله تبارك وتعالى عليهم أن جمعهم هذا الجمع، وكان هذا الأمر. وقال من بعد أن نزغ الشيطان بيني، فقدم نفسه، وأن هذا كان من نزغ الشيطان، علما أنه لم يكن له يعني لم يكن له أي يد ولا أي مشاركة في يعني هذه الأحداث وهذا الإثم على هذا النحو، ولكنه ذكر بأن هذا من نزغ الشيطان، وقال بيني وبين إخوتي. ولا شك أن إخوانهم الذين نزغ الشيطان يعني في قلوبهم وفعلوا ما فعلوا، لكنه تقديم نفسه على هذا النحو يعني حتى بيان أنه يعني إن الفضل لله سبحانه وتعالى وحده، وإنه بأن ولما فعل الشيطان هذا الأمر فإن الله تبارك وتعالى يعني قد جمعهم بعد ذلك. قال من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، فجعل كأنه كان هناك يعني خصومة منه، والحال أنه لم يكن منه أي يعني نوع من الإساءة لإخوانه، لكنه وضع نفسه على هذا النحو ليبين أنه يعني كأنه مشارك لإخوانه في هذا الأمر، وأن هذا كان بسبب الشيطان، فكأنه كذلك أبعد يعني إخوانه عن الإثم. قال بعد ذلك إن ربي لطيف لما يشاء، إن ربي لطيف لما يشاء. فالله الذي يشاءه سبحانه وتعالى فإنه يقدر المقادير اللطيفة التي تسير بوجه قد لا يعني يرى الناس يعني ظاهره، يعني يرى الناس حقيقته والحكمة منه، ولكن الله تبارك وتعالى يسير الأمور حتى يحقق الله تبارك وتعالى المراد الذي يريد. إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. إنه الرب سبحانه وتعالى العليم بكل خلقه سبحانه وتعالى، الحكيم الذي يضع الأمور في نصابها، ومن هذا علمه بنا ولطفه بنا وحكمته في أن وضع كل أمر سبحانه وتعالى في نصابه. فأكرم الله تبارك وتعالى يوسف هذا الإكرام،
أكرم أبويه كذلك هذا الإكرام بصبرهم وباحتسابهم عند الله تبارك وتعالى، ثم بهذا يعني الاجتماع الأخير بعد نهاية هذه الأحداث التي امتلأت بالعبرة وبالعظة وبهذه النماذج العظيمة من يعني البشر الذين أكرمهم الله تبارك وتعالى بالصدق وبالنبوة وبالصبر. وإن شاء الله نعود إلى يعني ما ختم الله تبارك وتعالى به يعني هذه القصة من دعاء يوسف بعد ذلك وتوجه إلى الله عز وجل: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. هذا في حلقة آتية إن شاء الله. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.